بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول من المرحلة الإعدادية. النهارده بإذن الله يا شباب إحنا خدنا الحصة الثانية النهارده وشرحنا الخريطة. حابب أوضحها عشان تكون معانا دقيقتين بالكتير نبدأ إن إحنا نتقنها أكتر بإذن الله تعالى. بصوا معايا يا حبايبي. نعم يا مستر. تعالوا ناخد كده فكرة. أول حاجة إحنا قلنا هنا المحيط إيه؟ قولوا معايا. هنا المحيط الأطلنطي، صح؟ ادي المحيط الأطلنطي. المحيط الأطلنطي ده بالنسبة لأفريقيا بجهة ايه؟ بجهة الغرب. بيفصل بين أفريقيا ومين؟ قول معايا. هنا أمريكا ايه؟ الشمالية، وهنا أمريكا ايه؟ الجنوبية. يبقى أنا كطالب عرفت إن بالنسبة لأفريقيا بجهة الغرب المحيط الأطلنطي بيفصلها عن الأمريكتين. تمام. طب نروح بالنسبة للشرق. ادي قارة أفريقيا. تمام. مين القارة اللي في شرقها؟ آسيا. مين القارة اللي في شرقها؟ آسيا. طبعا احنا عارفين أكبر قارة في العالم مين يا حنان؟ آسيا. وتاني قارة في العالم مين؟ أفريقيا. لأن ممكن يجي لي سؤال تقع أكبر قارة في العالم من حيث المساحة بالنسبة لأفريقيا، أقول له في جهة الإيه؟ الشرق. احنا قلنا بيفصل ما بين الأمريكتين وأفريقيا المحيط إيه؟ تمام. هيفصل ما بين أفريقيا وآسيا البحر إيه؟ الأحمر. والمحيط الايه؟ الهندي. تمام اهو. وخلص. طيب بيقترب اقرب مكان ما بينهم الاثنين، اقرب مكان ما بين افريقيا واسيا مضيق اسمه مضيق ايه؟ باب المندب. تمام، ده اقرب مكان ما بينهم. طيب دي اسمها ايه؟ شبه ايه؟ طيب دلوقتي لما انا عملت كده بيتصلوا ولا بينفصلوا؟ بيتصلوا، عامله زي المعديه. يبقى انا عندي هنا سينا بتصل مين بمين؟ افريقيا باسيا. يبقى نقول تاني ادي افريقيا واسيا اكبر قاره في العالم ودي الثانيه. الاثنين بيفصلوا عن بعض البحر الاحمر. المحيط الهندي بيقترب عند مضيق باب، بيتصل عن طريق شبه جزيره سيناء. وشكرا. نروح في الشمال. مين القاره اللي في الشمال هنا؟ اوروبا. قاره. مين اللي بيفصل؟ ادي افريقيا اهي وادي اوروبا. مين اللي بيفصلهم عن بعض؟ البحر المتوسط. مين اللي بيفصلهم عن بعض؟ تمام. اقرب مكان ما بينهم الاثنين مضيق جبل طارق. وشكرا. بس صعبه. طيب نروح بعد كده لحاجه تانية خالص. ايه هي؟ بصوا يا شباب معايا. نروح للجزيره دي. الجزيره دي اكبر جزيره في افريقيا. اكبر جزيره فين؟ اسمها جزيرة ايه؟ مدغشقر. اسمها جزيرة ايه يا أولاد؟ مدغشقر. أكبر جزيرة فين؟ في أفريقيا. ودول 4 جزر، دول 4 اسمهم دولة عربية، دولة عربية أفريقية اسمها جزر القمر. اسمها جزر، يبقى دي جزر القمر ودي جزيرة مدغشقر. الاثنين موجودين في المحيط الايه؟ الهندي. الاثنين موجودين في المحيط الايه؟ الهندي. صعبة؟ طيب بص للمكان ده وبص هنا. اللي هنا ده مضيق، اللي هنا ده ايه؟ اسمه مضيق ايه؟ موزمبيق. اسمه مضيق ايه؟ طبعا احنا قلنا لافريقيا هنا شرق وهنا ايه؟ غرب وهنا ايه؟ يعني الساحل الشرقي ده اهو مع الجزيره ديت اللي في النص ده اسمه مضيق ايه؟ موزمبيق. وهنا اكبر جزيره في افريقيا اسمها جزيره مدغشقر. طيب نروح بعد كده لحته ثانيه. هنا خليج في مدخل باب المندب. هنا خليج اسمه خليج ايه؟ عدن. اسمه خليج ايه؟ عدن. اسمه خليج ايه؟ طيب وبرضه هنا في خليج اسمه خليج ايه؟ غينيا. اسمه خليج ايه؟ اسمه خليج ايه؟ غينيا. صعبة؟ صعبة؟ طيب آخر حاجة معايا. أنا عايز أروح لدوائر الأرض. عايز أروح لدوائر الأرض. عايز أروح لدوائر الأرض. أنا عندي في الشمال مدار ايه؟ السرطان. ده فين؟ في الشمال. ده فين؟ طب اللي في الوسط ده اسمه ايه؟ الاستواء. اسمه ايه؟ طب اللي في الجنوب ده مدار ايه يا اولاد؟ الجاد. مدار ايه؟ يبقى هي كان فيها كام دائره رئيسيه؟ 3. طيب نروح بعد كده عندي لخط الطول الرئيسي. خط الطول ايه؟ اسمه خط ايه؟ جرينتش. اسمه خط ايه؟ جرينتش. ادي خط جرينتش.
تمام. الخط ده بالنسبه لافريقيا في الشرق ولا في الغرب؟ في الغرب. طب طالما هو في الغرب كنا بنقول هنا مضيق ايه؟ جبل طارق. يعني معنى كده ان مضيق جبل طارق في غرب الكره الارضيه، في شرق الكره الارضيه ولا في غرب الكره الارضيه؟ طيب اخر حاجه هنشد تاني دائره الاستواء. دائره ايه؟ قسمت افريقيا لايه؟ شمال وجنوب. شمال مين اللي اكبر، الشمال ولا الجنوب؟ عباره عن ايه؟ تلتين. عباره عن ايه؟ والجنوب عباره عن ايه؟ تلت. والجنوب عباره عن ايه؟ بس احنا اتفقنا مع بعض ده خط دائره العرض الاستواء وده خط الطول. اكبر مكان في افريقيا في شمال العالم، في جنوب العالم، في شرق العالم، في غرب العالم. ناخد ايه؟ شرق. ناخد ايه؟ لما نيجي نبص لخط جرينتش بياخد المسافه دي كلها، كل ده في الشرق، كل ده فين؟ بمفهوم الجزء ده. يبقى اكبر شيء في افريقيا في جهه الشرق. تمام. اخر حاجه لما اتكلمنا عن الموقع الفلكي فاحنا قلنا ان افريقيا بتمتد بين خطي طول، بتمتد بين خطي طول. بص كده، يعني اخرها اولها فين وبدايتها فين؟ اولها فين وبدايتها فين؟ خط الطول اللي هنا كام؟ 51 شرقا، 51. وعندي هنا غربا كام؟ 17. وعندي هنا غربا كام؟ واتفقنا ان هنا خط الطول الايه؟ الرئيسي اسمه خط ايه؟ جرينتش. اسمه خط ايه؟ درجته كام؟ صفر. يبقى هنا 17 وهنا 51. مجموعهم كام يا اولاد؟ 68 خط طول. 68. نروح بعد كده للدوائر العرض. نروح بعد كده لدوائر. مش احنا شدينا خط الطول غربا اهو وادي شرقا اهو، صح كده؟ عايزين بقى ايه؟ ناخد بقى اللي هو دوائر العرض. اخر حته اهي في افريقيا مثلا، واخر حته في افريقيا ايه مثلا؟ اهي طبعا دائره الاستواء. طبعا دائره اهي الاستواء درجتها صفر. درجتها قلنا هنا شمال، قلنا هنا، وقلنا هنا جنوب. قلنا دوائر العرض 180. دوائر العرض 100. هنا 90 في الشمال وهنا 90. هفضل اقول صفر 1 2 لعند مصر. افريقيا هنا في الشمال كام؟ 34 ونص. 34 دايره عرض وايه؟ فين؟ دي في الجنوب. فين؟ انا اللي غلطان اهو. دي فين؟ في الجنوب. طب في الشمال كام؟ 37 ونص. يعني اكتر من كام؟ من 70 دايره عرض. اكتر من كام؟ اما بالنسبه لخطوط الطول كنا بنقول هنا كام؟ 51 شرق وهنا كام؟ يعني 68. صعبه دي الخريطه بالكلام اللي فيها. طيب في هنا قناه السويس، في هنا قناه، وهنا مضيق باب المندب، وهنا مضيق موزمبيق، وهنا مضيق جبل طارق. لو سفينه طلعت من قناه السويس، سفينه طلعت من قناه من الشمال هتدخل على البحر المتوسط، بعد كده مضيق جبل، بعد كده المحيط، بعد كده المحيط الهندي، بعد كده هتدخل باب المندب، بعد كده البحر، ترجع مصر تاني. ترجع مصر صعبه. ماشي، ده اللي احنا خدناه النهارده، الجزء اللي هو كنت عايز اعمله على السبوره بس.